ناعي المذهب الإباضي مهلا أي نعيم نعيت أم أي خبر. ناعي المذهب الإباضي مهلا أي نعيم نعيت أم أي خبر. قد نعيت الأقمار يجلو ضياها كل ران على القلوب وشره. ونعيت الشموس بدادة الليل بنور العلوم في كل شبره. ونعيت السماء قبات ذي الكون تحوط الحياة حفظا لحشره. ونعيت الجبال وهي رواسم تحفظ الأرض أن تميد وتجري. ونعيت النجوم تهدي الحيارى إن دجى الليل دامسا دون فجره. ونعيت البحار تزخار بالخير تمد الوجود مدا بمثره. ونعيت الحياة في العصر هذا بل نعيت الحياة في كل عصر.